HDM Auto. جبنا لكم اليوم Lifan automatique و couleur gris مفقودة خاوتي، ربي يبارك. هذه مع شفت الجماهير متوفرة عندنا في ال gris وفي ال bleu. غادي تشوفوا ديروا المنيو، عندنا خفيفه، نعطيكم بخفيف، عندكم كلمة ليدر، ربي يبارك خاوتي. هياكي هذه فيها محرك 1.5 développé حوالي 120 حصان. عندك العلبة تاعها، la boîte automatique تاعها CVT، ربي يبارك خاوتي. فيها ال toit ثاني، ما شاء الله. سيارات كيما نقولوا تاع زوالي وحاجه جديده، ماشي تاع زوالي زوالي. هذه خاوتي حاجة كما تعرفها هذه، يعني التعريف مالك، ربي يبارك. تجي فيها جونطا تاعها خاوتي. هذه متوفرة عندنا في السعر البيضة خاوتي 249 وال gris هذه 255. وصل الميناء الجزائر، رانا من قلب الحدث من ميناء الصين خاوتي، نانشا port، مدينة غوانزو. نقدر نوفر لكم سيارات واصلين في حوالي 3 شهور من تاريخ الدفع باذن الله، يوصلوا للميناء تاع الجزائر. مرحبا بكم خاوتي. للطلب السيارات تواصلوا معنا عبر الهاتف او في مقرنا في محلات هيثم لأثاث الجوده، البيرو تاعنا تاع HDM Auto، الراعي الرسمي تاعنا. مرحبا بكم، سلام الله عليكم.